السلام عليكم غزالتي الحادكات، اخباركم؟ على خير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بفيديو جديد فيه مجموعة من العروض الوطنية ديال بيم اللي غتكون ان شاء الله ابتداء من يوم 26 شتنبر الى غاية 30 شتنبر. فيها مجموعة من العروض منتوجات اللي كانوا déjà قبل عند بيم ودابا غادي توفرهم لكم باثمنه اللي ناقصه بزاف. خليكم مع الفيديو ان شاء الله باش نوريكم جميع العروض اللي غادي تكون متوفرة. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتخليو لي commentaire زوين وتخليو لي العروض اللي عجبوكم. على بركة الله غادي نبداو. اول هميزه اللي جايبه لكم بيم هي هذا المجمد اللي بالثمن ديال 1200 درهم عوض 1600 درهم. كذلك موفره لكم هذا الاسبوع غسالة الاواني بالثمن ديال 2000 درهم، وموفره لكم كذلك مجموعة من العلب، 3 ديال العلب بالثمن ديال 50 درهم عوض 80 درهم، من فيهم من الصغير حتى الكبير. بالنسبة للصغيره فيها ايترو ربع، moyenne 4 يترو ونص، والكبيرة 10 يترو. موفره لكم ايضا هاد الشبكة ديال الغسيل بالثمن ديال 60 درهم عوض 100 درهم. وكاينه ايضا هاد آلة الحلاقة اللي غادا تكون بالثمن ديال 50 درهم عوض 90 درهم. جبت لكم ايضا هاد المشط الكهربائي بالثمن ديال 120 درهم عوض 200 درهم. وبالنسبة للحدقات ديالي ما نساوكمش وفر لكم هاد البرمة بالكسكات اللي كانت كدير 280 درهم، دابا غادي تاخذوها 200 درهم. كذلك وفروا لكم هاد المجموعة كأس كبير مع 4 الكؤوس صغار بالثمن ديال 30 درهم عوض 60 درهم. وفروا لكم كذلك 3 ديال المولات ديال الحلوى بالثمن ديال 30 درهم عوض 55 درهم. وجابوا لكم ايضا هاد العلبة ديال التخزين اللي كتهز 10 لتر بالثمن ديال 24 درهم عوض 35 درهم. موفرين لكم ايضا des pyjamas ديال البنيتات بالثمن ديال 30 درهم عوض 50 درهم. وكاينه حتى هاد ال visseuse اولا مفك كهربائي بالثمن ديال 150 درهم عوض 250 درهم. كاينه هاد العلاقة بالثمن ديال 17 درهم عوض 25 درهم. وجابوا لكم هاد البوفه اللي كتنفخ gonflable بالثمن ديال 60 درهم عوض 100 درهم. كذلك وفروا لكم هاد ال rangement ديال التخزين بالثمن ديال 20 درهم عوض من 35 درهم. هنايا غادي يكون سال الفيديو ديالنا. الى عجبكم ما تنساوش تخليو لي j'aime وتشجعوني وتشاركوا معايا المنتوجات اللي عجبوكم، والى هميزات جديدة ان شاء الله.